دلوقتي هنضيف كاميرا، اد كاميرا من هنا. طبعا بيدينا المسج اللي هي عارفينها، اللي هي cameras only affect 3D groups. Do you want to switch your 2D groups to 3D؟ طبعا هنخليها switch to 3D لان ال 3D group بتأفكت اكتر في الايه مع الكاميرا. switch طبعا شايفين هنا الايكون بتاعت الجروب هنا اتعمل لها اتغيرت هنا الايكون بقت 3D. تمام. وطبعا ظهرت هنا معانا ال 3D تول والبوب منيو بتاعت الكاميرا، اكتف كاميرا بروسبكتيف فرونت باك ليفت رايت توب بوتوم. وهنا في الكومبس اللي هي برضو نفس في البوب منيو فوق، تقدر تشوف اي اتجاه من التوب مثلا او في البروسبكتيف في الرايت في الفرونت. نبريس شيفت زد كده في كل فيو. ممكن طبعا نزود كده نصغر شويه من هنا. فرونت شيفت زد برضو نصغر شويه. تمام. وهنشوف البروسبكتيف. وطبعا في الكاميرا لازم نبقى عاملين سيلكشن للكاميرا او للاير من اللايرز عشان السنتر اللي انت بتتحرك عليه في البروسبكتيف يبقى في سنتر معمول له سيلكشن، لاير معمول لها سيلكشن عشان تعرف تتحرك على البروسبكتيف. يعني كده اتحرك هنا بالاوربت هنا. دي طبعا الكاميرا ودي اللايرز اللي احنا كتبناها. تمام. طيب انا دلوقتي ايه عايزين نعمل حاجه معينه. عايزين نخلي يبقى في مسافه بين كل لاير ولاير. طبعا احنا ممكن نحركها في البروسبكتيف من هنا، بس احنا هنخليها اكتر هنظبطها الحته دي في الرايت مثلا او الليفت. هسلكشن الرايت شيفت زد طبعا عشان يوريني فول سكرين. دي كل اللاير هنا. تمام. هسلكت مثلا هم كلهم واقفين على لاين واحد. هاجي مثلا هنا في الريكتانجل ده مثلا اطلع بيه قدام شويه. تمام. اللي بعديه طيب سلكت تاني. طبعا احنا كده بنعمل كي فريم، لان طبعا هنا الكي فريم شغال معانا طالما انت حتى في ده. طبعا الكلام ده جديد في موشن 5، انك انت حتى لو انت مش فاتح الريكورد، في بعض الحاجات بيبقى معمول لها ريكورد حتى لو انت مش فاتح الريكورد. ده طبعا الكلام ده في موشن 5 بس. في موشن 4 طبعا الجزء ده مش موجود. لما بنبقى فاتحين الريكورد في موشن 4 الريكورد كله شغال، لكن هنا دلوقتي عشان الحاجات اللي عملنا فيها انيميشن الريكورد هنا مقفول بس مفتوح في الحاجات اللي فيها كي فريمز. الجزء ده يعتبر ايه جديد في الموشن. تمام. ممكن نحرك الكي فريم بتاعتها برضو. طيب نيجي مثلا هنا في البروسبكتيف. تمام. احنا هنا شايفين اهو اللاير هنا. محتاجين برضو نقدم التكست قدام يبقى في الفرونت. طبعا لان احنا بنحرك اللاير. هجيب التكست كله يبقى ايه يتحرك كده بالذات. تمام. اتحرك تاني بالتكست التاني.
طيب هنجيب هنا في البروسبكتيف وهنيجي عشان طبعا ايه نبدا نعمل ريكورد بقى للكاميرا. هسلكشن للكاميرا. لازم السكيل بتاعك في الكاميرا يبقى صغير جدا عشان تقدر تتحرك بايه بالكاميرا. دراج الكاميرا وراه شويه. في الباك طبعا بتتحرك بالزد. ممكن تتحرك بالزد من هنا من الفاليو. طبعا لما بندوس تبريس على الاوبشن بيتحرك ايه ابطأ شويه. لما تفضل هولد يعني على الاوبشن يتحرك ابطأ. لما بتهولد على الشيفت بتبقى ايه تحرك الكاميرا بيبقى اسرع شويه. تمام. لما بتتحرك بالماوس بس بتبقى سرعه وسط ما بين الشيفت والاوبشن. يعني احنا عندنا 3 سرعات. اقل سرعه فيهم اللي هي لما بتبريس اوبشن وتتحرك بالفاليو بيحرك لك الايه اللاير بتاعت الكاميرا ابطأ شويه. مع الشيفت هتتحرك اسرع شويه. تمام. هوسع شويه الفيو هنا في البروسبكتيف. تمام. وهصغر كمان السكيل شويه. و هاجي هنا في الكاميرا هزود شويه الفار بلين لان ده طبعا لما بيقل. شايفين هنا في الانسيت فيو لما بقلل شويه الفار بلين معايا يا جماعه. لما بقلل شويه الفار بلين هنا اللاير ما بتبقاش موجوده. احنا كده بنزود مدى بعد الرؤيه بتاعت الكاميرا في الفار بلين. طبعا هنزوده شويه علشان لما نيجي نتحرك بالكاميرا تبقى اللاير موجوده. طيب هاجي هنا هجيب مثلا هنا دلوقتي في اكتف كاميرا. ده المشهد اللي احنا ايه هنشوفه. ممكن تتحرك بالثلاث تولز دولت هنا اللي هم الدولي كاميرا، اوربت كاميرا، بان كاميرا. دول بيتحركوا بالكاميرا. الدولي كاميرا ده بيتحرك في البوزيشن هنا. هنا بيتحرك الزد هنا. ملاحظين الفاليو هنا بيتحرك مع الدولي كاميرا. تمام. هدخل زوم شويه. اتحرك شويه بالروتيشن مع البان كاميرا. وهبدا هجيب البلاي هيد في الاخر. هنا مثلا بعد فتره كده احنا هنقطع في المشاهد. نجيب الكاميرا مثلا هنا وابدا ريكورد وهتحرك مثلا هنا كده ايه بالاوربت كاميرا كانك بتتحرك بالروتيشن مع بوزيشن. تمام. هقفل الريكورد. هجيب البلاي هيد من البدايه. نعمل بلاي. دي الحركه بتاعت الكاميرا مع حركه اللايرز. طبعا الاثنين عاملين ايه انيميشن مع بعض. طيب طبعا في الاكتف كاميرا هو ده المشهد اللي احنا شايفينه دلوقتي. هو ده اللي هنخرجه في الاكسبورت. طبعا هنخرج اكسبورت مثلا ال10 ثواني دول. وبعد كده في الايديت طبعا ايه هنقطع ده في الايديت على التايم لاين. بعد كده هعمل اكسبورت دي سيلكت لاي لاير. وبعدين شير منيو. اوكي. اكسبورت موفي.
اكسبورت موفي. طبعا كمان في حاجه تانية قبل ما نعمل اكسبورت، البروجكت اساسا هنا عندنا هو ترانسبيرنت، يعني هو كده ترانسبيرنت. فاحنا لازم طبعا هنبقى نعمل ايه حاجه في الباك جراوند، هي دي اللي هنحطها في الباك كلاير في الباك، بس مش هنعملها في الموشن، هتبقى اللي هنخرجها لير لوحديها، هنحطها في التايم لاين بعد كده في الفاينل كات، هتبقى اول لير، وده هيتحط فوقيها هيبقى ايه شايف الباك جراوند تحتيه بعد كده. فهنخرجه ترانسبيرنت طبعا زي ما هو، هيبقى شير اكسبورت موفي. اوكي، بعدين هنا الكمبريسور اكسبورت طبعا هنخرجه كمبريسور ابل بروريز 4x4. ده الكمبريسور طبعا في طبعا اكتر من كده، الانكمبريسد 8 بت. اقل كمبريسور ممكن تستخدمه اللي هو ابل بروريز 422. في طبعا كله متاح طبعا، بس يعني ايه اعلى كمبريسور هتستخدمه اللي هو انكمبريسد 8 بت او 10 بت، 8 بت او 10 بت. اللي بعديهم على طول اللي هو ال 4x4، اقل كمبريسور هتستخدمه 422. ال LT وبروكسي هيبقوا الريزوليوشن بتاعهم هيبقى ضعيف قوي. كديفولت حط كمان هو مظبوط على 4x4، وهنخرجه طبعا فيديو اونلي اللي ما عندناش صوت هنا. تمام. وبعدين هندوس نيكست، او قبل النيكست كمان هنشوف هنا الريندر طبعا كلر بلس الفا. السمري هنا طبعا بيكتب لنا الاستيميت سايز قد ايه، كومبريسور ريزوليوشن، كل حاجه موجوده هنا. طيب وندوس نيكست ونسيف مثلا بره على الديسكتوب، سيف كده هيبدا يعمل اكسبورت. هيخلص اكسبورت، نشوف الجزء ده، وبعدين هنبدا بقى ايه نريكورد مشاهد تانية، نحط الكاميرا في بوزيشن تاني. تمام. وبعدين نعمل ريكورد لمشهد جديد. كل ما نصور حاجه هنعملها اكسبورت. وكمان يفضل كمان ان انت عشان ايه تحتفظ بالبروجكت، ممكن ان احنا نعمل كوبي من البروجكت ونحتفظ بده زي ما هو، يعني نعمل سيف از باسم جديد. تمام. علشان يبقى محتفظين بالبروجكت، ربما ممكن تعدل فيه تاني مثلا. طبعا الايه الانيميشن بعد الاكسبورت بقى ايه موضوع تاني خالص، ريزوليوشن كمان. تمام. طيب هنكمل طبعا في الايه في الجزء الرابع بعد كده.